من الغباء أن أدافع عن وطن لا أملك فيه بيتا، ومن الغباء أن أضحي بنفسي ليعيش أطفالي من بعدي مشردين، ومن العار أن أترك زوجتي فريسة للكلاب من بعدي. الوطن حيث تتوفر مقومات الحياة لا مسببات الموت، والانتماء كذبة اخترعها الساسة لنموت من أجلهم. لا أؤمن بالموت من أجل الوطن، الوطن لا يخسر أبدا، نحن الخاسرون. عندما يبتلى الوطن بالحرب ينادون الفقراء ليدافعوا عنه، وعندما تنتهي الحرب ينادون المسؤولين ليتقاسموا الغنائم.